بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا سبحان الله حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش سبحان الله يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق سبحان الله وقيل الحمد لله رب العالمين.